عليكم ان شاء الله بالصحة. الله يتقبل طاعتك ان شاء الله يا رب. منا ومنكم يا اخوي، اهلا وسهلا فيك، والله نورت. هيك مر من هون، عم شفتك عم تبيعي هون سوس وتمر هندي. اهلا وسهلا. من وين انت؟ من سهل الروج والله يا اخوي. من وين سهل الروج؟ من منطقة البلع. اهلا وسهلا. اشو هون عم تشتغلي؟ وين ساكنة انت؟ هون بأريحة لي يعني شي 3 سنين ساكنة هون. وساكنة بالطلعة غنيم. ايه. إيه. عند كم ولد عندك؟ عندي 5 أولاد. ما انت تركتيهم، ابوهم موجود؟ إيه موجود الحمد لله، بس معه مرض دسك بظهره، يعني ما دائما بيحسن يشتغل، وقت اللي بيحسن يشتغل ببيع فول كان. ميك برداني؟ اشنا نسوي يا اخوي، الحمد لله على كل حال، برد والله لك ما برد. هيك شقد السوس والتمر؟ التمر ب10 والسوس ب5. 5؟ شقد عندك؟ والله عندي بالبيت انا بقى، اذا بحتاج برجع بروح جيب. خلص اشترينا اللي هون واللي في البيت واللي عن بكره واللي عن بعد بكره واللي عن الشهر اللي بعده لكل رمضان، ما عاد تطلعي هي الطلعة. الله يجبر خاطرك يا رب ان شاء الله، ان شاء الله الله وعد شرف يجزيك الخير والله. يعني شقد اكبر كمية تربحيها في اليوم كلياتها هي بتحصليها كل يوم بدون ما تطلعي، خليكي عند اولادك وعند جوزك وتكرم عينك. انت كريم ونحن بنستاهل. انا مالي علاقة، بس قصدي انه كثير برد، انا لفت انتباهي انا وابو اكرم ماشيين فرجعت. الله يجبر خاطرك. الله يرزقك ان شاء الله. الله يلا قومي حوج، قومي اعملي فطور لاولادك وقومي زبطي. الله يرزقك يا رب. نشتري تمر هندي وسوس يا اخي، السوس والله يعني ما ما طيب السوس؟ لا والله ما بدوه. لو سهلة. طيب خلص يلا قومي توكلي على الله، على بيتك وعلى رزقك، روحي معنا شوي لهونيك، حطي في العربية شيلي وتيسري، اعملي فطور لاولادك لاهلك. خلص روحي يلا. جو برد هون في ريحة برد، برد نظامي يعني. البرد الوقت اللي بيكون في المدينة العادية برد، في أريحة بيكون البرد مضاعف. اعطيني اياها بس مشان ما تتعذبي، مشان ما تتعذبي. خلص روحي روحي انت على الرصيف، ما يكون في مشكلة هون.